السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي الكرام. اليوم سوف نقوم بتحميل تطبيق لتثبيت خدمات جوجل على أجهزة هواوي الغير مدعومة. الطريقة سهلة جدا. كما تشاهدون سوف أقوم بتحميل هذا البرنامج وسوف أرجع لكم. كما تشاهدون نقوم بالضغط هنا على فري داونلود وننتظر قليلا، ثم ننتظر الموقع به إعلانات على هذا الإجهاز. عندما ينتهي البرنامج من التحميل نقوم بالضغط عليه وثم نقوم بتثبيته على الجهاز الخاص بنا. نقوم بإعطاء صلاحيات وثم نضغط على allow وثم ننتظر قليلا وثم نضغط على install. ثم عندما ينتهي من عملية install سوف نقوم بفتح البرنامج. كما تشاهدون البرنامج يعطيك خيارات، يعني هنا شرح بسيط للبرنامج. كما تشاهدون نعطيه صلاحيات. هنا البرنامج كما ترون بأنه يمكنكم تشغيل خدمات جوجل وتحميل أي برنامج كيوتيوب مثلا. عندما تنتهي عملية تحميل الخدمات تظهر لنا هذه القائمة كما تشاهدون فيها خدمات جوجل. يظهر لنا جوجل بلاي ستور، نضغط عليها ثم نقوم بالضغط أو بالتسجيل بحسابنا الخاص. كما تشاهدون سننتظر قليلا. هذه هي خدمات جوجل. نقوم بالتسجيل هنا بالضغط على CNN. كما تشاهدون هذه هي الخانة التي يمكننا وضع الإيميل الخاص بنا أو كتابة إيميل جديد. سأكتب إيميلي الخاص وسأرجع لكم. وهكذا عندما ننتهي من عملية التسجيل بحسابنا الخاص تظهر لنا هذه القائمة. كما تشاهدون فإن خدمات جوجل هي تعمل، وهذه هي بلاي ستور أو خانة التطبيقات. سأقوم بتثبيت التطبيق. عندما تنتهي عملية التحميل فترون بأن خدمات جوجل تعمل بشكل جيد. عندما تنتهون من تحميل أي برنامج يمكنكم إخراج التطبيق إلى الواجهة كهكذا. ضغط إلى هنا تنتهي هذه الحلقة. لا تنسوا بدعمنا.